الفيديو اللي فات وخرناه بالفيلم نهضروا عليه. المهم باش نتفاهموا، الفيل الا بغى فيك الخدمه ما كايناش شي قوه في الطبيعه غادي تنفعك، غطلب الله وزارك. الا قتلك الفيل راك من الشهداء. فيه سطاتون وبدوك النياد ما غيلقاو فيك باقي ما يتجمع. الا قصدك الفيل ودنيه كيبانوا غالبا راه باغي غير يخلعك. الا ردهم اللور راه قصدك المقصود الله. الا الخرطوم ديالو مريلاكسي يعني غالبا راه ما تيشوفكش كتهديد. الا كان لاويه اللور عرفوا باغي فيك الخدمه. اهم حاجه ما تعطيهمش بالدار، وما الشوف ديالهم ضعيف، تخبوا ولا شي شجره ولا شي طوموبيل ممكن ما باقيش تبان ليه. اي حاجه احسن من انه يجي فيك فاصل. الا حتى حاجه منفعه تغوت، طلق كلاكسون ولا شي ديسك ديال الروك، السمع ديالهم مجهد بزاف والصوت العالي كيخلعهم. المهم الا صدق ليك هذا الشيء سير لعب اللوط.